علماء. لو ما عملتش كده يبقى محتاج أنا وأنت نراجع مع بعض ثقتنا في عبادة الدعاء اللي بيها بتتحقق المعجزات. وكان صلى الله عليه وآله وسلم له أذكار لكشف الكربات ودعوات لكشف الكربات. فكان لما ينزل بيه هم صلى الله عليه وسلم يقول: لا إله إلا الله الحليم العظيم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ذكر لدفع الأضرار. ووصى صلى الله عليه وسلم اللي عنده احتياج عند ربنا يصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ويحمد ربنا، ثم يدعو، ثم يصلي على النبي. وكان الصحابة يقولوا كده: فإن الله يقبل الصلاة على رسول الله من المؤمن ومن العاصي، من الطائع القريب ومن البعيد، كل عمل بين الرد والقبول إلا الصلاة على الرسول. فصلي على النبي ربنا يقبلها، واختم بالصلاة على النبي ربنا يقبلها. فإن الله كما يقول الصحابة أكرم من أن يرد ما بينهم. هيقبل الصلاة هنا ويقبل الصلاة هنا على النبي، وهيقبل الدعاء اللي في النص. وكان صلى الله عليه وسلم يوصي الصحابة إذا نزلت بكم الكربات أن يقولوا دعاء سيدنا يونس: نادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. بصوا النهارده الفيديو حلو قوي، هيعجبكم ان شاء الله، وفي افكار حلوه قوي وعمليه معانا، افكار للتوفير وافكار للميزانيه. عمليه معانا وتكمله للفيديو اللي فات بتاع الفطار والعشاء والغدا يا بنات. وهتشوفوا الحاجات دي معايا عمليه دلوقتي. بس قبل اي شيء كده عايزاكي كده تثبتي وجودك بالصلاه على نبي محمد صلى الله عليه وسلم. كمان تحطي لي لايك، وكمان تشتركي في القناه ما تنسيش، علشان اي حاجه تنزل كده باذن الله على القناه توصلك على طول اشعار بيها. وكمان اكتبي لي تعليق كده حلو منك تشجعني بيه. بصوا اول حاجه كده يا بنات، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا كنت بدمس الفول معاكم بدون اي اضافات، مش حاطه عليه اي حاجه. بالمناسبة يا بنات الفيديو اللي فات أنا كنت رابطة إيديا كانت ممزوقة، والفيديو برضو دوت كانت إيدي، يعني إيدي لسه ممزوقة، يعني ممزوقة يعني مفكوكة من بعضها. فلفها كده بشريطة أو بشريطة صوف، يعني بيقولوا إن أنا ألفها بشريطة صوف عشان أنا بتمزق كتير، يعني اللي هو إيه، عظمي بيتخلع من بعضه. المهم الحمد لله. هنا بقى البانيه يا بنات هاعمله ازاي معاكم. حطيت فصين توم كده مطحونين، وكمان هاحط عليه التوابل بتاعة الفراخ دي. طبعا هتشوفوا التوابل دي معايا دلوقتي يا بنات. وعايزه اقول لكم الاول انا اخدت صدور الفراخ كده بعد ما فكت معايا، رحت غسلتها بالميه، وبعد كده صفيتها في المصفى زي ما انتم شايفين. وبعد كده بدات ان انا اتبلها بالثوم، وهحط لها التوابل بتاعة الفراخ، وهظبطها كده بقى ايه. طبعا مش هحط خل عليها، براحتك، عايزه تحطي خل حطي. طبعا ولا احط لبن ولا زبادي ولا اي حاجه، هعملها اقتصاديه جدا. هعمل البانيه اقتصادي جدا ببهارات، وكمان هقطع بصلايه صغنططه، او عايزه تبشريها او تقطعيها زي ما بتفضلي. عايزه تحطي كل المكونات دي، الثوم مع البصله مع البهارات، وتطحنيهم في الكبه صغننه لو عندك، وتبداي تحطيهم على البانيه وتتبلي بيهم البانيه تمام زي ما بتفضلي. انا حبيت ان انا كده اعمل معاكم البانيه عاملي كده قدامكم. التتبيله بتاعتي بتبقى تحفه يا بنات، وبسيب بقى البانيه فيها يبات فيها، يعني مثلا طول اليوم او نص اليوم او كده. المهم انه بيعدي ساعتين 3 في التتبيله، ببقى حاطاه في التلاجة. وحطيت حتى حبهان فرمته كده وكسرتها، وبدات ان انا ايه احطها على البانيه. وكمان يا بنات حطيت اللي هي صوص الباربيكيو، وصوص المستردة. ودي بصلايه صغنططه خالص معايا، بما ان البصل غالي فهنحط بنسبه بصل خفيفه. كده كده البهارات اللي معانا دي بيبقى عليها توم باودر وبصل باودر، فانا خرطتها كده على السريع. عايزه تبشريها لو عندك مبشره تمام زي ما بتفضلي يعني. المهم يا بنات هسيب التتبيله كده بعد ما قلبتها. طبعا مش هحط بيض ولا لبن ولا زبادي ولا اي حاجه من الحاجات المكلفه دي، انا عملتها زي ما انتم شايفين كده اقتصاديه خالص. جبت كيس يا بنات فتحته بالطول كده، وبدات ان اجيب الفيجيتار اللي انا عملته معاكم في الفيديو اللي فات، وهبدا ان انا استخدمه معاكم عملي، بحيث ان انتوا تشوفوا ان انا بعمل الحاجه قدامكم خطوه بخطوه. مش بخبي عنكم اي حاجه، وبستخدم الحاجه معاكم عملي. اللي حابب يجرب الفيجيتار ده يا بنات
ده بديل البقسماط يا بنات، اللي ما شافش الفيديو بتاع بديل البقسماط اللي هو الفيجيتاري يعني بيخش يشوفه. جميل جدًا، طبعًا ما فيهوش دقيق ولا نشا، بس حلو أوي يا بنات هيعجبكم. يبقوا خشوا شوفوا الفيديو أنا عاملاه إزاي، و عايزة أقول لِك اقتصادي جدًا، جدًا، مش هيكلفِك أي حاجة. يعتبر الفيجيتار ده أنا عاملاه بنُص جنيه بس، بنُص جنيه بس يا بنات. وخشوا شوفوا الفكرة بتاعته من الفيديو اللي فات. خشي على القناة كده ودوري على الفيديو اللي قبله على طول إن شاء الله هتلاقيه هو ده الفيديو بتاع الفيجيتار أو بديل البقسماط. بصوا عملته كده معاكم. ولا احتجت اللبن ولا احتجت ان انا احط بيض ولا احتجت احط اي مثلا زبادي ولا اي حاجه من الحاجات دي. بالميه بتاعه البصل والصوصات اللي انا حطيتها بدات كده الفيجيتار يثبت على القطع البانيه، وجميل جدا وطعمه عايزه اقول لكم يا بنات مقرمش كده وحلو وطعمه لذيذ جدا جدا جدا. تعالوا بصوا هابدأ إن أنا أرص الكمية اللي أنا هاعملها دي، وطبعًا البانيه دوّة هاقسّمه على 3 وجبات يا بنات، مش الكيلو البانيه ده هاقسّمه على 3 وجبات. حطيت شوية في علبة وشوية تانيين في الغطا أهو، هاحط شوية هاقسّمهم كده، واللي في الطبق البلاستيك دول هاحطهم في علبة كده بس من غير فيجيتار. قُلت علشان لو حبيت أعمل مثلًا نجريسكو، أعمل مثلًا شاورما، أعمل أي وصفة تاني، بيتزا بالفراخ، أي حاجة يبقى عندي جاهز من غير فيجيتار ولا دقيق ولا أي حاجة، يكون البانيه متبل بس. بصوا هنا يا بنات انا حاطه فوق ال5 قطع من البانيه، فوق ال6 قطع او 8 قطع تقريبا. هاتي بقى كيلو البانيه كده واعمليه زي ما بقولك كده بالطريقه دي، بحيث ان انتي تقسميه ل3 وجبات. لو انتوا 5 افراد او 6 افراد ان شاء الله هيقضيكوا. انا مقسمة البانيه كده ل3 وجبات اقتصادية يعتبر، وكمان يعني بروتين. وطبعًا تعملي مكرونة محمرة جنبه، مكرونة مثلًا مسلوقة بصلصة، حابة إن أنتِ تعملي شوية رز وجنبه خضار يعني طبيخ، اللي أنتِ بتحبيه وبتفضّليه. يعني أهم حاجة إن إحنا عرفنا نوظّف البانيه كويس جدًا. وممكن كمان البانيه اللي هو من غير فيجيتار أو دقيق ده تعمليه تقطّعيه مكعبات، وتعمليه شيش طاووق في أسياخ كده من الخشب، وكمان معاه خضار بصل وطماطم وفلفل رومي، يبقى حلو جدًا أوي. يا إما تعمليه تفرميه وتروحي عاملاه مثلًا مكرونة نجريسكو بالفراخ، يعني ليها كذا حل وليها كذا وصفة. بصوا كده أنا هابدأ أرصه قدامكم كده، دي 3 قطع، والبصل ده كمان هاحطه معاها مش هاشيله، بحيث إن أنا يبقى كل حاجة فيه، يعني ما احتاجش إن أنا أعمل بصل تاني ولا أي حاجة من الحاجات دي. هارصه بالشكل اللي انتم شفتوه ده كده. وهنا أنا مش مسرعة الفيديو بحيث إن انتوا تشوفوا الكمية اللي أنا عاملاها، والطريقة كمان هاحطه بقى بالتوابل والحبهان والبصل اللي فيه، علشان ياخدوا من طعم بعض كده. ما تنسوش يا بنات تحطوا لي لايك كده وتشجعوني بيه، وكمان تكتبوا لي تعليق كده حلو منكم، وتعرفوني على نفسكم بقى انتوا بتتفرجوا عليا منين، واسمك ايه وبتتفرجي عليا من انهي بلد. انا باحب اتشرف واتعرف عليكم. وهنا ال3 وصفات اللي انا عملتهم من كيلو البانيه يا بنات. طبعا انا عامله يعني تعتبر عاملاهم بطريقه وفيره، بحيث ان هم يقضوا اكتر من 6 افراد. وما شاء الله يا بنات كميه حلوه والله يا بنات. عايزه اقول لكم لو كل واحد اخد ولو قطعه واحده فوق طبق المكرونه بتاعه ياكل وهيشبع ويقول الحمد لله. وعايزه اقول لكم يا بنات كمان في نصيحه حلوه قوي، جنب طبق المكرونه او طبق الرز، لو انت بتقتصدي فيه المكرونه والرز وبتعملي كميات بسيطه، ممكن تحطي نص رغيف عيش كده جنب كل طبق، او رغيف عيش على حسب كل واحد وما بياكل يعني. بحيث إن المكرونة والرز يعني بيجوّعوا بسرعة. يعني أنتِ لمّا تحطّي عيش جنبه بيسندوا الوصفة أو الوجبة كده، بيخلّي الواحد يشبع ما يجوعش بسرعة يعني. المهم هنا برضه معاكم الوصفة بتاعة ال الفول اللي هي بتاعة الفطار بتاعة التدميس يا بنات. أنا سِبته يتدمس طبعًا بعد أمّا غلى، طبعًا سِبته يوم بليلة منقوع وصفيته من المَيّة بتاعته، بحيث إن هو اتنقع. المَيّة بتاعة النقع دي بيبقى فيها سموم وغازات وكده، اتخلّصت منها وحطيت له مَيّة نضيفة من الحنفية. وعايزة أقول لكم يا بنات هنا لونه جميل جدًا، بس الفلاش كان فاصل، وكان نفسي أوريكم لونه بالفلاش بيبقى عامل إزاي. هنا طبعًا الإضاءة ظلماه جدًا، وعايزة أقول لكم ولا ليمون ولا خل ولا أي افتكاسة من الافتكاسات بتاعة اليوتيوب، ولا صلصة ولا توم ولا أي حاجة، ولا عدس ولا فول ولا أي حاجة. أنا عاملاه يا بنات كده من غير أي حاجة، من غير أي إضافات، زي ما ماما بتعمله بالضبط، بتحطي الفول والمَيّة وبس كده.
بُصّوا هنا كده يا بنات أنا كنت عاملة صينية المكرونة دي بالبشاميل، بس كان طبعًا البشاميل بتاعها اقتصادي، كمان يعني أنا كنت عاملاه بلبن بس كان قليل، كمان كنت عاملاها بربع كيلو من اللحمة المفرومة، وكانت متعصجة وسايباها في الفريزر، فحبيت إن أنا أعملها كده للولاد، بحيث إن إيه يعني إيه أحطها لهم في علبة زي كده ونسخّن منها على قد الأكل يعني وكده. ويعتبر برضه صينية مكرونة اقتصادية وبربع كيلو لحمة مفرومة، حلو يا بنات مش قليل طبعًا يعني بالبصل وحطيت لها معلقتين صلصة كده وضبّطتها يعني. هنا بقى يا بنات الوجبات بتاعة الفول، هنا بقى الفكرة بتاعة الأكياس اللي كنت باقول لكم عليها، اللي قُلت لكم عليها الفيديو اللي فات، وقُلت لكم مش عارفة هتبقى موجودة في نفس الفيديو والّا الفيديو اللي بعده، إن أنا نقيت كل العلب الصغننة اللي عندي، واحتفظت بالأكياس ما رضيتش أستخدمها اللي جبتها في المشتريات اللي فاتت، ليه بقى؟ لإن الأكياس كده هاستخدم كيس الفول وهاقطعها وهارميها. إنما هنا العلبة هاسيب علبة الفول تفُك وبعد كده أستخدمها والعلبة مش هارميها، هتبقى معايا وأستخدمها في المرات اللي بعد كده إن شاء الله. إنما الكيس قُلت إن أنا أسيبه مثلًا أفرّز فيه مثلًا خضار، أستخدمه في أي حاجة تاني تكون يعني ما ينفعلهاش إلا إيه، إلا أكياس يعني، فقُلت أستخدمه في مرات تانية، وده كان شكل العلب، وده ما شاء الله كيلو من الفول، وحبيت إن أنا إيه، أقدّمه معاكم. حاولوا بقى يا بنات ما تجيبوش أي فطار من برّه، تعملوا الفول كده جنبه شوية بطاطس، جنبه شوية بتنجان، جنبه حتة جبنة قريش بطماطم بزيت، شوية العيش، وتقولي الحمد لله، وأحلى فطار، أحسن من إن أنتِ تجيبي فول وطعمية من برّه، ولو عندِك طبعًا كبة أو المكنة بتاعة البسكويت ممكن تعملي طعمية في البيت، بس أنا طبعًا عملتها على الكبة بتاعتي بتبقى خشنة، فقُلت إن شاء الله فيما بعد يعني لو طبعًا يا بنات أنا طبعًا ما عنديش ماكينة البسكوت علشان يعني أعمل بيها مثلًا عجينة الطعمية، ولا كَبّة مثلًا من اللي هي الكبّات اللي بتطحن الطعمية كويس جدًا، لا ما عنديش الحاجات دي، بس باجيبها قليل أوي من مثلًا لمّا يهفّني الشوق كده عليها، باجيب مثلًا كيسين واسيبهم في الفريزر، الكيس مثلًا ب5 جنيه وأقسمه على مرتين، لإن مثلًا إيه اللي هو على قد عددنا ما بناكلش طعمية كتير، فباقسم الكيس على مرتين، آخد منه مرة وأعمل مثلًا 5 أقراص طعمية جنب الفول والبطاطس ومثلًا الجبنة بابا غنوج أو بتنجان مقلي كده يعني، وبقية الكيس باروح رابطاه وحاطاه في الفريزر تمام، وممكن كمان أحط عليهم بيضة وأقلبها كده وتبقى عِجّة جميلة أوي، الطعمية اللي هي العِجّة دي بتبقى حلوة أوي. بُصّوا هنا يا بنات أنا كنت عاملة فكرة حلوة أوي واقتصادية في كيس الأريال، إن أنا باعمل إيه بعد كل غسلة بافتح كيس جديد باروح إيه شايلة منه حوالي معلقة كبيرة من الربس وكده، فجمّعت كل الأكياس بتاعة الكرتونة طبعًا يا بنات أنا باجيب الكرتونة كرتونة الأريال دي بقى يا بنات باروح جايباها والأكياس زي ما أنتم شايفين كده مجمّعة كمية أكياس بتاعة الكرتونة، كل كيس فيه كده إيه حوالي معلقة أو معلقتين كبار كده من المسحوق بتاع الأريال يعني، وأروح إيه مجمّعتهم يا بنات زي ما أنتم شُفتوا كده في الكوباية، حطيتهم في الغسالة وعملت بيهم بقى غسلة كده على الماشي، وكده يعتبر الكرتونة كانت خلصت معايا، ونفعوني بجد يا بنات، المعلقة اللي أنا شِلتها دي نفعتني فعملت لي دورة من الغسيل، قُلت كمان إن شاء الله أبقى أجيب بقى كرتونة جديدة أو أشوف هاجيب الأكياس الكبيرة أيًا كان على ما حسب ما أستقر، فأنتم قولوا لي يا بنات الأحسن إني أجيب الكرتونة اللي هي الأكياس دي والّا قليلة والّا أجيب اللي هي الأكياس اللي هي بتبقى كيلو أو اللي هو كيس أبو 25 جنيه ده؟ أنهي الأفضل؟ اللي مجرّب ده ومجرّب ده يقول لي أنهي الأحسن، إن أنا أجيب كيس اللي هو ب25 ده ل700 جرام والّا أجيب كرتونة اللي هي بتاعة الأريال اللي هي الأكياس الصغيّرة دي اللي هو الكيس على 5 جنيه ده، بس طبعًا في الكرتونة بيبقى أقل من 5 جنيه تمام، أنا فضّيت كلّه كده على بعضه في كوباية واحدة، يعني عمل لي كوباية حلوة كده إن أنا أغسل بيها إيه كده فم من الغسيل، يعتبر يا بنات يعني مجمّعة كيس، يعني يعتبر ده قيمة كيس من الأريال اللي بيبقى من المسحوق اللي جوّه الكيس يعني الأريال. طبعًا بكده الفيديو يكون خلص معانا يا بنات، وما تنسونيش باللايك، وكمان تعليق كده حلو منكم يشجعني، وإن كان عجبتكم فكرة من الأفكار اللي أنا قُلتها حطّي لي لايك بقى، ودعوة حلوة كده منكم أو تعليق كده حلو، وما تنسونيش بقى بالاشتراك يا بنات، اللي ما اشتركش في الفيديو لحد دلوقتي اللي ما اشتركش قصدي في القناة لحد دلوقتي يبقى يشترك وينوّرني، علشان ما شاء الله طبعًا أنا بارحب جدًا بالناس اللي دخلت لي جديد، وباشكركم جدًا على اشتراككم، وكمان بارحب بالناس الجميلة اللي معايا من الأول، كلكم على راسي من فوق، وربنا يديمكم نعمة في حياتي، وكتر خيركم على تشجيعكم وعلى اشتراككم ليّا في القناة، ربنا يبارك فيكم يا رب ويوسّع رزقكم ورزقي، ويا رب يوسّع رزقنا جميعًا، ويغنينا بالحلال كلنا جميعًا يا رب العالمين. وهنا بقى هاعمل معاكم الفول من الغسيل دوّة، بس حبيت أوريكم كده مشهد على السريع منه،
هنا يا بنات أنا باشطف الغسيل بتاعي شطفة كده الأول بمَيّة بس من غير أي مسحوق، وبعد كده باعمل الفوم بقى باروح حاطة له رابسه وأروح مشغّلة عليه زي ما أنتم شايفين كده، باعمل شطف وبعد كده باعمل بالمسحوق وباشطف تاني كمان.